السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير على خير يا ربي. كنت كنجمع المحل، قلت علاش ما نشاركش معكم الروتين مادام ما كنقدرش انني نصور معكم الفيديوهات العاديين. المهم نولي ندير معكم حتى الروتين ديال المحل. المهم فاش كندخل، فاش كنجمع، شنو كنعمل. نبداو على بركة الله، خليكم مع الفيديو. المهم هنا حيت مانيكور منا، المهم مونيكور حيتهم منا كما كتشوفوا، الشمس، البرد والشمس، يعني العجاج. المهم مع البياسات، المهم اللي طوالين حيدتهم علقتهم هنا. وجدت انني نسيق. شوفوا شنو حطيت، دو كلهم درتهم هنايا، كانوا عندي هنا في الارض منزلين وحطيتهم الفوق باش نسيق. مهم نسيق منها كامل. فاش كنجي انا كنبدا مهم تسيق. وواحد الحاجة حتى اخرى البنات، راني درت التخفيضات، اللي بغات شي حاجة مرحبا. المهم درت تخفيضات جميع ال produits اللي عندي درت لهم تخفيضات. هانتوما البنات، شوف واحد كتكوته حتى هي وقفت ليه. المهم البنات هانتوما اللي بغات شي حاجة مرحبا، الرقم ديال التليفون ديالي ها هو، انستغرام، فيسبوك ولا شي حاجة. المهم هانتوما بغيتو تصوروا. شوفوا هنا شي يطيح ليا. هاي البنات حرامين ناقي كنيت ديني وما تتشا تغزم غاريه مزيان، غاريه مقران. ني خصني نحاجت عاقه كنيت. اللي بغات البندير اجون، حنا كنقولوا له اجون. ها هو كاين الصغير كاين كبير، ماشي نبان لكم هنا في المراية. ايوا انتم البنات كاين انواع اللي عندي، كاينين كبار، هذا الكبير كاع هذا. المهم انتم جمعت حتى لداخل، راني جمعته، هاي جبت كلشي. شوف واحد الروينه فوق الطبلة كلشي منزل. المهم جمعت باش نسيق ونوري لكم المحل فاش غادي نكمل. صافي من بعد ما كملت، المهم بدلت الديكور كما كتشوفوا، الشميشه على برا. المهم ها هما درت جلابات اللي درتهم للبيع، شديتهم بهاد سميتو الفادي في الفنايت. شوفوا المهم جلابات هما البنات، قطعت هاد الجزء لان كنبان في المراية. المهم البنات هما جلابات للبيع، وعندي حتى الكرا الا بغيتو شي حاجة. عندها الفتاحي على الجناب والطرزه على الجنب كذلك. المهم غنوري لكم غير الشكل النهائي البنات كيفاش رجع المحل. الباسي عندي الكرا، اللي بغات شي حاجة مرحبا. المهم البنات ها نتوما الارضية ولا كلشي مستف وكلشي نقي. مسحت حتى الزاج لان كيتوسخ دغيا مع العجاج، وحتى الدراري الصغار فاش كيقيسوه كيولي مغبر بزاف. المهم ها نتوما البنات اللي بغات شي حاجة، الرقم ديال التليفون، طريق ازغنغن قرب فندق المغرب العربي، وراء اوتيل المغرب العربي. المهم انا موراه، ديروا GPS غادي يطلع لكم direct. هذه كندير فيها الطباخر فاش كنبغي كنستم المحل. دابا غادي نمشي نروح، وصلت لي الساعة نمشي للدار حتى نرجع نطلق ندير واحد ديال هادو ديال الطباخر، نطلق واحد شوية كتكون ريحتها زوينة الصراحة بزاف. كما كتشوفوا عندي انواع ديال الريحة البنات، يعني ديال البخور. ها نتوما كاين حتى هادي بخور صبايا. المهم نتوما البنات جميعهم عجب لي هنايا كوكو شانيل، انا الابيض ريحتهم زوينة بزاف، القمه، اميره العرب، كاين العود. المهم كاينين بزاف النكهات البنات صراحة زوينين بزاف. اللي كتعجبهم الريحة هكا مجهده، كاين الريحة ديال العود. المهم البنات ها نتوما شاركت معكم منين جمعت المحل كيفاش كان وكيفاش ولا. المهم البنات اللي بغيتو شي حاجة مرحبا، بغيتو الكرا هما موجودين، جلال بلا البيع كذلك الا بغيتوهم.